الصيف هذا. نوضي ديري ليا الاكاجو، الاكاجو هو اللي كيزين الوجه. راه البنت غزاله، كيجي مع السمرات وكيجي مع البيضات. اللي هي بيضة دير اكاجو، اللي هي سمرات دير الاكاجو. ها الاكاجو، ودخلي اختي شوفي الوصفة، دخلي على حقها وطريقها، دخلي اختي زياني، دخلي. ها هاي ديال الصيف، البيضة والسمراء دير اكاجو يجي معاها. دخلي اختي شوفي الوصفة، دخلي. اليوم ان شاء الله نشارك معكم اللون ديال الاكاجو ديال الشعر. بغينا نديرو هاد الصباغه وخرجوا لنا على الشعر ديالنا. الشعر ولا كيشد دغيا، الشعر ولا كيطيح، يعني من الاحسن نرجعوا للطبيعي. الطبيعي زوين، واخا جوي كيجي معطل، ولكن لا صبرنا راه يولي اللون ديالنا زوين. غادي نشارك معكم ان شاء الله اكاجو الكركدين. ها هو شو هاد العطار، ها 2 دراهم، يديروا لكم 2 مرات في السيمانة. الرمان ها هي خديت حتى هي 2 دراهم، الحنة 2 دراهم، عطار الفاسي هذا عخواض غنخليها نزيدو في شعري. هاد 2 دراهم، 2 دراهم ما نديروهاش كاملة، نديروها النص ديالها هاد السيمانة، والسيمانه الثانية غتقدم من السيمانة للسيمانه. فيما تكونوا غادي للحمام ديروا هاد الوصفة وان شاء الله ما يجي شهر على ولا الشعر اكاجو زوين وطبيعي. تبعوا معايا الوصفة جميلة اللي درت فيها الكركدين، ودرت فيها القشر ديال الرمان صافي، ودرت الماء وخليتها حتى غلات مزيان، غلات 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 عطات داك اللون. دابا غنشدو هاد البانيو هادي اللي غندير فيها 2 معالق ديال الحنة، 2 معالق تاع الحنة، 2 معالق ديال الحنة. واللي كتحرش شعرها الحنة دير تزيد معها دانون مسوس او الزيت. دابا غنزيد الفار الفاسي، ها هو الفار الفاسي ما نديروش كامل، الفار الفاسي صافي. نزيد ديك شوية الخواض، ها هي الخواض، ها هي شوية زوين الخواض. ودابا غندير اللون، شوف راه اللون كيبان لكم، ها هو هادشي اللي غندير. ودابا نخلط، نبقى نخلط وغادي تنشوف شحال غيدير. دابا هادو غنديرهم على 2 مرات، خديت 2 دراهم، 2 دراهم الحاجة، غندير هاد السيمانة والسيمانه ان شاء الله الاخرى، غنخليها السيمانة نخلط هادي. هانت شوف، شوف اللون كي داير. دابا عرفتي شنو غتزيدو؟ انا ما جبتش دانون، زيدو دانون مسوس، وزيدو شوية زيت، اي زيت عندكم تديروا شعركم كما بغيتو باش الحنة ما تحرشكمش الشعر. هذا هو اللون اكاجو. ولكن نصيحة، كل سيمانه فيما تكوني غادا للحمام ديري هاد الوصفة، كتعومي في دارك شغلك هذا، هذه هي الوصفة ما فيها حتى حاجة. حنا ما كنزيدوش شي حاجة، العكار الفاسي، الكركدين، الرمان، الحنة، دانون باش يرطب لك الشعر، صافي هادشي اللي فيه. وتبعي خايتي هاد الوصفة تشوفي الا ما كاع ما تبقاي تفكري في تنوضي ديري الصباغه وشوية تولي تشيب لك راسك. حنا راه خرجت علينا الصباغه، نواضرنا ولاو عامرة مع بالشيب. انا امي اللي ولداتني عاد ولات كتشيب، وانا هاد النواضر عندي بديك انا كندير الكحله، الكحله هي اللي خرجت لي على شعري. دابا ما بقاش، دابا كاين عاد الطبيعي. هانت شتي، هانت كاين عاد الطبيعي، دابا كاين عاد الطبيعي اخواتاتي. ودعموني بلايك وفعل الجرس يوصلكم كل جديد. ولا بغيتو الوصفات مرحبا، انا راه عندي الوصفات بزاف. مرحبا، مع السلامة، باي باي.